تاكل مثل التيس، بس تاكل بس. والله جوعان جوعان. ابوك شلونه؟ الوالدة شلونها؟ شلونهم طيبين ان شاء الله؟ والله بخير يابا. نديم يسلم عليك يابا، هذا الحجي يسلم عليك نديم. حجي سلام ابو احمد، شلونك؟ الله يسلمك عيني. ابو احمد شلونك عمي؟ شلونك حبيبي؟ الله يخليك. شو اخبارك؟ امورك طيبة ان شاء الله؟ الحمد لله، الله يسلمك. بارك يا غالي، شلونك؟ طيب ان شاء الله؟ الله يجعلك طيب، رحم الله والديك. الله يطول في عمرك. الله يسلمك ابو حسين. حبيبي. الله يهديك. بس تاكل ها تاكل. نديم. ايه ها قول لي. يا تيس. ها. جوعان انا والله. جوعان اصلا، شفت من ساعة الشيء اللي موجود عندكم على الاكل، شفته، شفت كل شيء، شفت كل شيء. خل اشوفكم نديم. سديته. شوف ابو فليحه واعي باردة يا ابنه باردة. ابو فليحه كنت اخابره اصلا من ساعة ونص، كنا نسولف مع بعض انا وهو معنا ضيف، نقول اسمه ولا ما يحتاج؟ ما يحتاج. حياك الله ابو علي كابتن، شلونك نديم؟ صدق راح تتزوج؟ تعبان والله احمد، تعبان. ايش بيك ايش بيك تعبان؟ ايش بيك؟ نفسيتي تعبان والله، والله نفسيتي تعبان والله. ضلع اسبح واخابرك. يلا راح اجيك. اسبح. ليتني انا الماي. اسبح واخابرك. ليتني انا الماي. يلا اركض، افتح الباب. يلا. ابو حميد شلونك؟ شلونك حبيبي؟ انا تعبان والله. I am very tired. ايش فيك تعبان؟ لا تعبان، تدري ايش فيا؟ سلامتك من التعب، انت انا قايل لك لازم تتزوج. ايه ايه صحيح. انت كل خبر ما عندك، كله قديم. والله جديد والله، امس في شخص قاعد يكلمني عنك، واحمد واحمد، وانا اموت في احمد، قلت له ايه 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 احمد متزوج. مشيني لعد. احمد متزوج. مشيني. هلا هلا يبا. هلا يبا، هلا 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 بالعيال، هلا بالعراضه. من هاي؟ مرتضى؟ هلا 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 هلا. حسن وين؟ وين تسمع باكر عيد؟ هلا هلا يبا، هلا هلا بحيدر، هلا حيدر، لك شلونك؟ مرتضى وين مرتضى؟ مرتضى وين مرتضى؟ مرتضى يريد يروح سينما، يقول وديني السينما، يقول انطيني اياه. مرتضى هلا بالشيخ، شلونك؟ لك تعال صدق سرقوا حسابك؟ اي والله مشيني اخبار على طول تنشر. سوين ثواب اليوم، جيب لنا الثواب، جيب لنا اياه. بس جيب جيب جيب، خليه ياكل بس. يسوي ثواب للناس وهذا المطي ياكل الثواب. جيب لي نديم، جيب لي اياه هذا في المطبخ. شنو هاي؟ ما عندنا هاي، وين هذا راكب فوق البعير؟ سلم على ام احمد، سلم على ام احمد، احمد سلم على الوالدة. سلم على امك. عليكم ما نديم سلم عليك. عليكم السلام يا ولد. اللي يعرف ذني مالات من دز اياها انه هديه شركة نديم. لا مو هذا، هذا كنا حسن. لا هذا كنا حسن فليحه هذا. شنو هاي؟ تعال جيب، تعال باع. يا ولد هذا نديم من كبار يكون بيع ماعين وهاي. okay راح تجوني تقولون لي صعد حسابي، صعد حسابي، اراويك انا حيدر ما عليه يا تيس. حيدر انا ما ادري. لا عمر سالم ما عليه، راح يجيني نديم اريد دريسات، اريد هذا، ما عليه. لا هذا منو هذا؟ السلام. هذا منو؟ هذا بن عمي خطار من الكوت. والله ونعم، بس انت تاكل تيس بس بس. ما متعشي. انت اصلا ما تعشيت ما تغديت، كله تاكل. اي والله. وهذاك يذبح مدفون، يراد مدفون هذا السوق واقف. اسمع، هذاك يذبح نفسه في البرتغال.